بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال حديثنا موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله الخامس: الرقاب. تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمستمعين والحاضرين ولجميع المسلمين. آمين. قال المصنف رحمه الله: الخامس الرقاب، وهم المكاتبون، فيعطى المكاتب وفاء دينه بعجزه عن وفاء ما عليه، ولو مع قدرته على التكسب، ولو قبل حلول نجم، ويجوز أن يشتري منها رقبة لا تعتق عليه فيعتقها، لقول ابن عباس رضي الله عنهما. ويجوز أن يفك منها الأسير المسلم، لأن فيه فك رقبة من الأسر، لا أن يعتق قنه أو مكاتبه عنها. نعم. أصناف الزكاة كما وردت في الآية الكريمة في قوله جل وعلا: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. الأربعة الأصناف الأولى في الآية تناولناهم في الدرس الماضي، وسنتناول بإذن الله بقية الأصناف في هذا الدرس. قال المصنف: الخامس الرقاب. وذكر هنا أن هذا اللفظ الرقاب يشمل ثلاثة أصناف: الصنف الأول المكاتب، والصنف الثاني القن الخالص، والصنف الثالث فك الأسير المسلم. وبيان ذلك أن ذكرنا أكثر من مرة أن مسمى الرق يطلق على أصناف متعددة، وكان الرق موجودا في الإسلام ثم أغلق بابه، فكان الذين يدرجون في هذا المسمى مسمى الرق إما أن يكون قنا خالصا وهو العبد الخالص، وإما أن يكون مكاتبا، والمكاتب معناه هو الذي يشتري نفسه من سيده، فيتفق مع سيده مثلا يقول: أنا أدفع لك 10,000 في كل شهر 1,000 ريال، وإذا أتممت 10 أصبح حرا. فإذا اتفق مع سيده على ذلك جاز الاتفاق، ولكنه يبقى رقيقا حتى يكتمل ما عليه من مبلغ. ولذلك يقول الفقهاء: ويستطيع أن يعجز نفسه. معنى يعجز نفسه يعني يستطيع أن يأتي بعد 2-3 يقول: خلاص أنا ما عاد أقدر، أبقى في الرق. فهذا الصنف الثاني من الرق. والصنف الثالث من الرق هو المبعض، والمبعض هو الذي يكون بعضه حر وبعضه عبد. وهذا مثاله لو كان عندنا عبد مشترك بين سيدين، يعني يملكه 2 أو 3، فجاء أحد هؤلاء وأعتق نصيبه من هذا العبد، فيبقى الأجزاء الأخرى في هذا العبد تبقى في الرق، فيقال مثلا هذا نصفه حر ونصفه عبد، أو ثلثه حر وثلث رق. وهذا موجود، والنبي صلى الله عليه وسلم ذكره في أحاديث كثيرة. والصنف الرابع وهو المدبر. والمدبر معناه هو الذي يعلق سيده أو يعلق سيده عتقه على وفاته، فيقول: أنت حر دبر حياتي، أي إذا توفي فإنه يعتق. والصنف الخامس أم الولد. وأم الولد هي الرقيقة التي يطأها سيدها فتأتي بولد، فهذه يسميها الفقهاء أم الولد. هذه الخمسة الأصناف كانت موجودة، ولذلك نجد الكلام فيها في كتب الفقهاء. والله جل وعلا عندما قال وفي الرقاب، هل المعنى وفي الرقاب يعني من هؤلاء؟ لأن هذا جاء في الآية الكريمة: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب. فالمصنف هنا ذكر أن هذه اللفظة في الرقاب تشمل 3: المكاتب وبيناه، والثاني العبد الخالص أو المبعض الذي يشتريه سيده بمال الزكاة ويعتقه، والثالث الأسير المسلم. طيب، قال الرقاب وهم المكاتبون، فيعطى المكاتب وفاء دينه لعجزه عن وفاء ما عليه،
لو افترضنا أن هذا المكاتب اتفق مع سيده كما ذكرت قبل قليل على 10,000، ودفع 1,000 الأول والثاني والثالث ثم عجز وهو يرغب في الحرية، فنقول نعطيك 7,000 هذه التي تكمل بها فكاك رقبتك من الرق. وهذا معنى قول المصنف فيعطى المكاتب وفاء دينه. لماذا؟ قالوا لأنه يعتبر هذا كأنه غارب، قال لعجزه عن وفاء ما عليه ولو مع قدرته على التكسب. هذا إشارة إلى خلاف، يعني لو كان هذا الرقيق المكاتب يستطيع أن يتكسب، يعمل ويجمع مال ويشتري نفسه من سيده، فهل نعطيه من الزكاة؟ يقول نعم، على المعتمد في المذهب. وإذا قلنا فيه إشارة خلاف يعني فيه رواية أخرى بأنه إذا كان يقدر على التكسب فلا يعطى. قال ولو قبل حلول نجم. ولو قبل حلول نجم، إيش معنى نجم؟ أجل أو قسط. لو قلنا مثل 10,000 كل شهر 1,000، فهذا معناه قسط أو نجم، يسمونه قسط أو يسمونه نجم. ولو قبل حلول نجم، يقول الآن هو اتفق مع سيده على 10,000، أعطيناه الشهر هذا 1,000 بعد حلول النجم، والشهر الثاني 1,000 بعد حلول النجم. طيب جاء الشهر الثالث قال أنا أريد منكم أن تعطوني قبل أن يحل النجم، يعني قبل أن يحل القسط، نعطيه ولا ما نعطيه؟ يقول يعطى. لماذا هم يعني أوردوا الخلاف في هذه المسألة؟ لأن الأصل أنك ما تعطي المدين إلا إذا ثبت الدين، لكن ما تعطيه قبل ثبوت الدين. لكن هنا جاء استثناء، قالوا والاستثناء هنا لأن الشرع يرغب في عتق الرقاب من الرق ولا يرغب في بقائهم في الرق. ثم قال ويجوز أن يشتري منها رقبة لا تعتق عليه فيعتقها، لقول ابن عباس رضي الله عنه. هذا الصنف الثاني. الصنف الأول من الرقاب المكاتب، والصنف الثاني الرقبة التي لا تعتق عليه. طيب لابد أن نفهم من هي الرقبة التي تعتق على الإنسان. قالوا الرقبة التي تعتق على الإنسان هي ذي محرم منه. لو افترضنا أن هذه الرقبة أنثى وكانت ذي محرم منه فهي ممن يعتق عليه. مثال، قالوا مثال إنسان كان والده رقيقا واشترى والده، بمجرد أن يشتري والده يعتق، تمام؟ ومثله لو كانت أمه، ومثله لو كان أخوه ونحوه. ولذلك قالوا الرقبة التي لا تعتق هي غير ذي الرحم المحرم. أما لو كانت ممن يعتق عليه كذي رحم فلو اشتراها فهي مباشرة تعتق. ولا يجوز أن يبذل مال الشراء فيها. يعني عندنا شخص أبوه رقيق فقال أنا أريد أن أشتري أبي من الرق وتعطوني الزكاة حتى أشتري أبي من الرق. يقول الفقهاء لا نعطيه هذا من الزكاة، لأنه بمجرد شرائه لها هي تعتق هذه الرقبة. ولو افترضنا أن أعطيناه من الزكاة فمآلها يرجع إليه، مآل المال يرجع إليه، ولذلك لا يعطى. وقد جاء في حديث ابن عباس الذي ذكره المصنف أعتق من زكاة مالك، علقه البخاري رحمه الله. وجاء في الآية عموم قوله جل وعلا وفي الرقاب، وهذا لفظ عام يشمل كل رقبة رقيقة. عن الإمام أحمد رحمه الله، طبعا هذا المذهب أن المكاتب والرقيق الذي لا يعتق على الإنسان يدفع فيه من الزكاة. الرواية الثانية عن الإمام أحمد يقول لا، واستدل على ذلك بأن الآية فيها قوله تعالى وفي الرقاب، ومقتضى الآية أن المبلغ هذا الذي أنت تشتري به الرقيق سيسلم إلى من؟ لمن يعطى هذا المال؟ للسيد. طيب ما هي فائدة الرقيق هذا؟ يعتق فقط. أيوة، لكن يقولون ما ملك شيء من المال، أنت الزكاة الآن أخذتها وأعطيتها السيد، لكن هذا الرقيق لم يملك شيء. فهذه هي الرواية الثانية عن الإمام أحمد، يقول لا. وذكر بعض فقهاء الحنابلة كابن عقيل والزركشي أن الإمام أحمد رجع إلى هذه الرواية
وقال كنت أقول يعتق من الزكاة ولكن أهابها اليوم. أما المذهب فهو كما ذكرنا. الصنف الثالث من أصناف ذي الرقاب قال ويجوز أن يفك منها الأسير المسلم لأن فيه فك رقبة من الأسر، والله جل وعلا قال في الآية الكريمة في سورة البلد إيش؟ فك رقبة، فأثنى على من فك الرقبة من الأسر. وقالوا أنه إذا كان الزكاة هذه إذا كنا نصرف منها في اعتاق الرقيق فكونا نصرف في اعتاق الأسير المسلم أولى. نعم تفضل. السادس الغالب وهو نوعان. لا قبلها في قال لا أن يعتق قنه أو مكاتبه عنها. ما معنى هذه العبارة وهذه الجملة؟ يقول لا يجوز أن يجعل زكاة ماله هو عتق الرقيق الذي عنده. فمثلا لو عنده أموال عليها زكاة، هذه الأموال قيمها فقال قيمة الزكاة التي تجب علي 10,000، وأنا عندي رقيق، لو اشتري الرقيق مني سأعطى فيه 10,000، إذن أنا سأعتق هذا الرقيق. واضح الصورة؟ فقالوا هنا لا يجوز. لماذا؟ لأن عروض التجارة تقوم وتخرج بالقيمة كما درسنا في عروض التجارة، ولا يخرج منها. مثلا لو أن إنسان عنده محل مواد غذائية، فقال أنا سأخرج الزكاة أرز وحليب وسكر ونحوه من المواد الغذائية، يقال له لا، أنت قوم ما لديك في هذه السوبر ماركت ثم أخرج الزكاة إيش؟ نقود. هذا معنى هذه العبارة. تفضل. يمكن أن يقال بأن لا يمكن أن تكون عتق الرقبة من الزكاة لأن إخراج الزكاة واجب، بينما عتق الرقبة هو سنة. إذا قلنا بهذه القاعدة بهذه الصيغة والله ممكن، يعني هذه ممكن يكون من التعليل الذي يستند إليه الذين يقولون لا تصرف في الرقاب. لكن الحقيقة أن الآية يعني ما عندنا جواب عليها واضح، لأن الله جل وعلا يقول وفي الرقاب. طيب ما معنى في الرقاب؟ إما أن نحملها فقط على الأسير المسلم لأن الأسير المسلم هذا محل إجماع، ونخرج الرقيق، فهذا يكون من باب الحمل على بعض مفهوم الآية دون بعض، وهذا قول الإمام أحمد رحمه الله. فزي ما يقول الشيخ، يقول الآن نقول الزكاة واجبة والعتق عتق الرقيق سنة، فكيف نصرف الواجب إلى شيء مستحب؟ هذا له نظائر طبعا في الزكاة. إذا جئت مثلا إلى إعطاء الغارب، سيأتينا بعد قليل، واحد عليه دين، إيش حكم أني أعطيه من الزكاة ليسدد دينه؟ هل يجب علي؟ ما يجب علي، صح ولا لا؟ الذي يجب عليه هو الزكاة نفسها، إخراج الزكاة، لكن أنني أوفر له مبلغ ليسدد دينه هذا ليس بواجب علي. لكن الشرع اعتبره من الأصناف التي تصرف إليها الزكاة، لأن الشرع يراعي في الإسلام أن يكون حال الناس متقارب، ما يكون هناك طبقة غنية وطبقة فقيرة، بل يكون الناس متقارب. فإذا كان هناك أناس أغنياء عندهم أموال أوجبنا عليهم الزكاة. طيب عندنا أصناف يستحقون الزكاة إما لفقرهم أو لمسكنتهم أو لديونهم التي عليهم أو نحو ذلك من المسائل، فتصرف لهم الزكاة. تفضل. السادس الغالب وهو نوعان، أحدهما غارم بإصلاح ذات البين أي الوصل بأن يقع بين جماعة عظيمة كقبيلتين أو أهل قريتين تشاجر في دماء وأموال، ويحدث بسببها الشحناء والعداوة، فيتوسط الرجل بالصلح بينهما ويلتزم في ذمته مالا عوضا عما بينهم ليطفئ النائرة، فهذا قد أتى معروفا عظيما، فكان من المعروف حمله عنه من الصدقة لئلا يجحف ذلك بسادات القوم المصلحين أو يوهن عزائمهم، فجاء الشرع بإباحة المسألة فيها وجعل لهم نصيب من الصدقة ولو مع غنى إن لم يدفع من ماله. النوع الثاني ما أشير إليه بقوله أو تدين لنفسه في شراء من كفار أو مباح أو محرم وتاب،
مع الفقر، ويعطى وفاء دينه ولو لله، ولا يجوز له صرفه في غيره ولو فقيرا، وإن دفع إلى الغارم لفقره جاز أن يقضي منه دينه. نعم، هذا الصنف السادس من أصناف الزكاة الواردين في الآية الكريمة، الغارمين. وذكر المصنف هنا أن الغارم على نوعين: غارم لإصلاح ذات البين، وغارم لمصلحته هو. الأول لمصلحة المسلمين أو لمصلحة العموم، والثاني للمصلحة الخاصة للشخص. فقال الأول، قال أحدهما غارم لإصلاح ذات البين، أي الوصل، بأن يقع بين جماعة عظيمة كقبيلتين أو أهل قريتين تشاجر في دماء وأموال، ويحدث بسببها الشحناء والعداوة، يعني خصومة أو تهاجر بين شخصين أو بين قبيلتين أو بين حيين ونحو ذلك، فيتوسط الرجل بالصلح بينهما. ولاحظ أنه قال ويلتزم في ذمته مالا عوضا عما بينهم، يعني يتحمل مال ولا عنده وليس عنده المال. أما لو كان المال عنده وقد دفعه فهذا ما يعطى، سيذكر بعد قليل. لكن يقول مثلا أنا سأصلح بينكم، كم تريدون أنتم؟ قالوا نريد مثلا 100,000. قال خلاص أنا ألتزم في ذمتي أن أوفر لكم 100,000. ليس عنده 100 هو، لكنه هو يطمع في أن يجد من أهل الخير ومن من يدفع إليه من يسدد هذا المبلغ. قال فيتوسط الرجل بالصلح بينهما ويلتزم في ذمته مالا عوضا عما بينهم ليطفئ النائرة. والنائرة ايش معناها؟ العداوة والشحناء والخلاف، هي بهذا المعنى. فهذا قد أتى معروفا عظيما، يقول هذا الذي يفعل هذا الفعل أتى معروف، باب من المعروف، فكان من المعروف حمله عنه من الصدقة لئلا يجحف ذلك بسادات القوم المصلحين أو يوهن عزائمهم. يقول لأن لو لم نعطي هؤلاء من الصدقة لكف الناس عن الإصلاح بين الناس، وإذا قلنا الصدقة المقصود الزكاة. فجاء الشرع بإباحة المسألة فيها وجعل لهم نصيبا من الصدقة. طبعا هذه المسألة اللي هي فيها حديثان. الحديث الأول حديث قبيصة بن المخارق عند مسلم، وفيه أن الصدقة لا تحل إلا لثلاثة، وذكر منهم رجل تحمل حمالة فيسأل فيها حتى يؤديها ثم يمسك. رجل تحمل حمالة، هذه تضبط بكسر الحاء وفتحها، يعني تحمل في ذمته مالا ليصلح بين مجموعتين، فهذا يجوز أن يسأل من الناس أن يعطوه مقابل هذه الحمالة حتى يؤديها عنه. والحديث الآخر حديث أبي سعيد الخدري عند أحمد وأبي داود وصححه الحاكم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تحل الصدقة لغني إلا ل5: لعامل عليها، أو لغني اشتراها بماله، أو غاز في سبيل الله، أو مسكين تصدق عليه منها، أو غارم. فذكر هنا أن الغارم يعطى، ولذلك قال المصنف هنا بعدها ولو مع غنى. فهذا يدل أن الغارم ولو كان غنيا، لأن ما يلزمه إذا أصلح الإنسان بين مجموعتين أو طائفتين متخاصمتين فما يلزمه أن يدفع من ماله. هو لما بذل جهده ووقته وجاهه للصلح بين هاتين المجموعتين هذا يكفي، فلا نلزمه نقول أن تدفع من مالك ولو كنت غنيا، ما يلزم هذا. قال ولو مع غنى إن لم يدفع من ماله، فمعناه أنه لو دفع من ماله لم يتحمله دينا في ذمته فلا يدفع له. ولذلك قال النووي رحمه الله لو كان قد قضاه من ماله أو أداه ابتداء من ماله لم يعط بلا خلاف، لأنه ليس بغارم. يقول الله جل وعلا قال والغارمين، وهذا الذي عنده فلوس ودفع من البداية قال خذوا 100,000 وخلاص وصلحوا، نقول هذا ما عاد صار غارم، هذا أدى من عنده، فكيف نعطيه؟ واضح؟ والآية تقول والغارمين. النوع الثاني قال ما أشير إليه بقوله أو تدين لنفسه في شراء من كفار. إيش معنى في شراء من كفار؟ لا يؤمنون بوجوب الأحكام الإسلامية في التدين، بس يشتري منهم إيش؟
أيوة. ها؟ لا، يشتري منهم الرقبة المسلمة، الأسير. نعم، يشتري نفسه من الكفار. أو مباح، يعني اشترى شيئا مباحا، هذا المعنى الثاني. أو محرم وتاب، يعني هو قال الغارم لمصلحة نفسه له 3 صور. الصورة الأولى أن يشتري نفسه من الكفار، فهذا نعطيه. طبعا اللي قبل قليل هو إيش؟ اشترى غيره، صح ولا لا؟ يعني اللي ذكرناه قبل قليل اللي هو في الرقاب، قلنا فك الأسير المسلم، شخص اشترى أسير مسلم، لكن هذا هو بنفسه أسير فيشتري نفسه من الكفار فيعتبر غارم. اشترى شيئا مباحا، اشترى سيارة، اشترى بيت، اشترى أثاث، اشترى طعام، هذا كله من المباحات. قال أو محرم وتاب، يعني اشترى شيئا محرما ولكنه تاب منه. مفهومه أنه لو كان اشترى شيئا محرما ولم يتب فهذا لا يعطى. قال مع الفقر، مع الفقر، وهذا قيد مهم، لابد أن يكون اللي قبل قليل الغارب لمصلحة المسلمين ما يلزم أن يكون فقير، قال ولو مع غنى، لكن بالنسبة للي يشتري لمصلحة نفسه أن يكون إيش؟ فقيرا. قالوا فلا بد أن يكون فقيرا وليس عنده ما يسدد به دينه، ولو كان لديه راتب يكفيه في النفقة. يعني مثلا عندنا شخص يقول أنا عندي راتب لكن يا دوب أنه يكفي الأولاد مصروف البيت، لكن لا يكفيني في إيجار البيت، يعطى ولا ما يعطى؟ يعطى. هل الأجرة هذه دين؟ الأجرة دين ولا ما هي دين؟ دين. ذلك الدين عند الفقهاء عام، يشمل ثمن المبيع. لو اشترى شيء مؤجل مثل اللي يشترون من البقالة ويدونون فهذا دين، أو الأجرة استأجر منزل، هذا كله يعتبر دين. قال ويعطى وفاء دينه ولو لله. مقدار ما يعطى، أيوة، ما يوفي به دينه. قال ولو لله. ايش معنى ولو لله؟ ولو كان الدين الذي عليه لله، لأن الدين الذي على الإنسان لا يخلو من قسمين، إما أن يكون الدين لمخلوق، استدنت من الشيخ أنس، هذا دين للإنسان للمخلوق، والدين الذي لله مثل يكون عليه كفارة، حلف واحد ووجبت عليه كفارة، هذا دين لله. عتق رقبة، نذر ونحوه، هذه يسميها الفقهاء الديون التي لله. ولا يجوز له صرفه في غيره ولو فقيرا. لماذا؟ لأنهم يقولون، ذكرت لكم قبل قاعدة عند الفقهاء أن ما كان في الأصناف الأربعة الأولى باللام هذا للتملك. فمثلا الآن لو أنك أعطيت الفقير مبلغ 10,000 وتعرف أنه فقير ممن وصف بالفقر أو بالمسكنة ونحوهم، فإذا تملك 10,000 فهو حر فيها، يريد أن يصرف بها على أولاده، يريد أن يشتري بها، يريد أن يدخل بها في عمل يدر عليهم ونحو ذلك، هذا تملكها ويتصرف فيها بما شاء. لكن من بعدهم اللي هو من قوله وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل، هؤلاء ما يتملكون، يأخذون حاجتهم والباقي شيء يلزمهم يردونه. ولذلك الآن هذا الغارم أعطيناه مثلا مبلغ من المال وقلنا هذا توفي به دينك، أخذ المبلغ هذا وما وفى الدين وراح حطه في مشروع ولا اشترى به شيء آخر ولا نحوه، يقول الفقهاء لا، هذا معنى قول المصنف ولا يجوز له صرفه في غيره ولو فقيرا. لماذا؟ لأن أعطيناك لظرف معين، نحن قلنا أن فيه هنا للظرفية، فنحن أعطيناك مراعاة لظرفك وهو الدين، فما أعطيناك لأجل الدين اجعله في الدين ولا تذهب به في مكان آخر. يقول في الفروع لابن مفلح من أخذ الزكاة بسبب يستقر الأخذ به وهو الفقير والمسكين والعامل والمؤلف فله صرفه فيما شاء كسائر ماله، لأن الله أضاف إليهم الزكاة بلام الملك. وإن لم يستقر الأخذ بذلك السبب صرفه فيما أخذ له خاصة لعدم ثبوت ملكه عليه من كل وجه، وإنما
يملكه مراعى، فإن صرفه في الجهة التي استحق الأخذ فيها وإلا استرجع منه، كالذي يأخذه المكاتب والغارم والغازي وابن السبيل، فإن الله أضاف إليهم الزكاة بفي وهي للظرفية. والأربعة الأول يأخذون لمعنى يحصل بأخذهم، وهو غناء الفقراء والمساكين وتأليف المؤلفة وأداء أجرة العاملين، وغيرهم يأخذ لمعنى لم يحصل بأخذه للزكاة فافترقا. هذا نص جيد في كتاب الفروع لابن مفلح رحمه الله يبين هذه المسألة. ولذلك يقولون الأربعة الأصناف الأول يسمون ملكهم ملك تام، والأربعة الأصناف المتأخرين ملك مراعى. مراعى يعني مراعى فيه احتياجهم فقط. تفضل. وإن دفع إلى الغارم لفقره جاز أن يقضي منه دينه. الآن أعطينا الغارم لا لأجل أن يقضي الدين، وإنما أعطيناه لأجل أنه فقير. قلنا إذا أعطيناه لأجل أنه فقير ويتملكه، أراد أن يقضي الدين منه، أراد أن يشتري منه، أراد أن يتصرف فيه بأي وجه من التصرف فله ذلك. ها؟ دين الميت المتوفى إذا توفى عليه دين أي يعطى من الزكاة باعتبار أنه كان فقير غني. والله ما أدري، ما عندي تحرير فيها هذه، بالراجح إن شاء الله. سابع في سبيل الله وهم الغزاة المتطوعة، أي الذين لا ديوان لهم أو لهم دون ما يكفيهم، فيعطى ما يكفيه لغزوه ولو غنيا، ويجزئ أن يعطي منها لحج فرض فقير وعمرته، لا أن يشتري منها فرسا يحبسها أو عقارا يقفه على الغزاة، وإن لم يغزو رد ما أخذ. نقل عبد الله إذا خرج في سبيل الله أكل من الصدقة. هذا الصنف السابع من الأصناف الواردة في قوله جل وعلا إنما الصدقات للفقراء، وهو في سبيل الله. طيب هذا اللفظ في سبيل الله من الذي يدخل فيه؟ طبعا قال هم الغزاة المتطوعة الذين لا ديوان لهم أو لهم دون ما يكفيهم. هذا بالاتفاق أن هؤلاء يدخلون في سبيل الله وهم المجاهدون، لكن بقيد، قال الذين لا ديوان لهم. إيش معنى لا ديوان لهم؟ أيوة، ليس لهم راتب، ليس لهم راتب من الدولة، أو لهم دون ما يكفيهم، لهم شيء ولكنه لا يكفيهم. وهذا كما ذكرت هو مذهب جمهور الفقهاء من الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة والظاهرية، وحكي الإجماع عليه، ودليله قوله تعالى قاتلوا في سبيل الله، وسبيل الله عند الإطلاق هو الغزو. وللحديث الذي ذكرناه قبل قليل لا تحل الصدقة إلا ل5، وذكر منهم الغازي. طيب إذن عندنا الذي يدخل بالاتفاق في قوله في سبيل الله هم المجاهدون أو الغزاة الذين لا ديوان لهم، ليس لهم رواتب من الدولة. فيعطى ما يكفيه لغزوه ولو غنيا. فيعطى ما يكفيه يعني يعطى ما يحتاجه ليشتري به سلاح، أو ليشتري به لباس، أو ليشتري به دابة ليغزو عليها. فهذا معنى قوله فيعطى ما يكفيه لغزوه ولو غنيا، يعني هذا الصنف يأخذ ولو كان غنيا. ويجزئ أن يعطي منها لحج فرض فقير وعمرته. ويجزئ أن يعطي منها ولا يعطى؟ هي بالشكل هنا يعطي، ها؟ يعطي مالك المال نفسه. اي ممكن، نعم، يعطي إذا كان الضمير يعود إلى مالك المال، نعم صحيح. طيب هذا الصنف الثاني في سبيل الله. الصنف الأول المجاهدون الغزاة. الصنف الثاني الذي يريد أن يحج ولم يحج سابقا حجة الإسلام أو عمرة الإسلام، هل يعطى ويعتبر ممن يدخل في هذا؟ طبعا المذهب أنه يجوز، لما روى أبو داود أن رجلا جعل ناقة في سبيل الله فأرادت امرأته الحج، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم اركبيها فإن الحج من سبيل الله.
ورد عن ابن عباس وابن عمر أن الحج من سبيل الله، أخرجه البخاري معلقا وابن أبي شيبة. وهذا هو المذهب، أن الحج يعتبر من سبيل الله، ولذلك قال ويجزئ أن يعطي منها لحج فرض فقير وعمرته. لاحظ أنه قيد هنا بقيدين، أن يكون الحج فرض، وأن يكون الذي يعطى ليحج فقير. نعم فقير. الرواية الثانية عن الإمام أحمد أنه لا يجوز أن يعطى من الزكاة لحج فرض فقير أو عمرته، اختارها الموفق والشارح، وهو الذي عليه جمهور الفقهاء عدل الحنابلة، لأن سبيل الله عند الإطلاق ينصرف إلى الجهاد، ولأن الزكاة إنما تصرف لأحد رجلين محتاج إليها كالفقير أو يحتاجه المسلمون، يعني مثل العامل والغازي ونحوهم، وهذا ليس منهم. قال لا أن يشتري منها فرسا يحبسها أو عقارا يقفه على الغزاة. يقول على المذهب أنه يجوز أن يعطى من الزكاة إذا أراد أن يحج حج فرض أو عمره. طيب لو قال أنا أريد أن تعطوني لآخذ شيء من الزكاة وأوقف هذه الفرس الوقف، أو أوقف هذا العقار على الغزاة، قالوا لا أن يشتري منها أي من الزكاة فرسا يحبسها. إيش معنى يحبسها؟ يوقفها، هذا معنى يحبسها من الوقف. الوقف هو الحبس، تحبيس الأصل وتسبيل المنفعة. أو عقارا يقفه على الغزاة. وإن لم يغزو رد ما أخذه، يعني شخص كان هناك تأهب للغزو وقال أنا سأغزو بإذن الله عز وجل وأعطي من الزكاة، ثم يعني انتهى الغزو ورجع الكفار ولم يتم الغزو بينه وبين المسلمين، فنقول أنت الآن أخذت لأجل الغزو ولم تغزو فترد ما أخذته. نقل عبد الله هو ابن الإمام أحمد إذا خرج في سبيل الله أكل من الصدقة، مفهومه أنه إذا لم يخرج للغزو فإنه لا يأكل. نعم. الثامن ابن السبيل، وهو المسافر المنقطع به، أي بسفره المباح أو المحرم إذا تاب، دون المنشئ للسفر من بلده إلى غيرها، لأنه ليس في سبيل، لأن السبيل هي الطريق، فسمي من لزمها ابن سبيل، كما يقال ولد الليل لمن يكثر خروجه فيه، وابن الماء لطير بملازمته له، فيعطى ابن السبيل ما يوصله إلى بلده ولو وجد مقرضا، وإن قصد بلدا واحتاج قبل وصوله إليها أعطي ما يصل به إلى البلد الذي قصده وما يرجع به إلى بلده. وإن فضل مع ابن سبيل أو غاز أو غارم أو مكاتب شيء رده، وغيرهم يتصرف بما شاء لملكه له مستقرا. نعم. تفضل. أحسن الله عليك. لما سألت بارك الله فيك في الباب السابق هو إعطاء محتاج الدين وإخراج الزكاة لمن أراد أن يحج ويعتمر. نعم. رأيت لو أن أحدهم أعطي هذا المال ليحج ويعتمر، ولكن تبين فيما بعد أنه سبق له أن اعتمر. فهل يعطى بعد ما تبين أنه قد سبق الحج واعتمر؟ لا، ولو كان قد قبضه يعيده، يلزمه رده، لأن على القول بأن في سبيل الله يدخل فيه الحج والعمرة لمن لم يحج ويعتمر هو فقط بهذا القيد أن لا يكون قد حج واعتمر. ولذلك لو أنه أعطي بهذا الأمر وزاد عنده شيء فإنه يلزمه رده، فما بالك بمن كان أعطي وهو قد حج واعتمر. نعم. اتفضل. أو المحرم إذا تاب، يعني الإسلام يعني كيف إن الإسلام إن حتى يتعاطف مع المحرم إذا تاب بسبب معصية، لكن اسمه التوبة فيعطى من هذا. صدقت. نعم صحيح. سماحة الإسلام بذلك. جزاك الله خير. هو أشار الشيخ إلى نقطة يعني تدل على سماحة هذا الدين وحسن أحكامه. ومعروف أن الأحكام الفقهية وخاصة من
يتأملها وينظر فيها، حقيقة فيها مراعاة للمشاعر الإنسانية، فيها مراعاة لجانب المشاعر الإنسانية. هو ظاهر بدءا من أحكام العلاقة بين الابن وأبيه وإيجاب النفقة، والأب مع ابنه، والأقارب مع أقاربهم. وسيذكر بعد قليل إن شاء الله في الباب الذي يليه أو في الفصل الذي يليه أنه يعطي الإنسان أقاربه الذين لا ينفق عليهم وأنهم أولى من غيرهم، لأنه جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال هي صدقة وصلة على القريب. إلى جانب حتى أن الدين الإسلامي في باب النفقات سيأتي راعى حتى نفقة الدواب، تعاملك مع هذه الدابة التي عندك إذا كانت مثلا من الخيل أو الإبل أو البقر أو الغنم، كيف تتعامل معها وكيف يجب أن تنفق عليها. والنبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أراد أحدكم فأن يذبح فليحد شفرته وليرح ذبيحته. فهذه كلها مسائل كثيرة يعني متفرقة تراعي جانب المشاعر الإنسانية وجانب حتى مشاعر غير الإنسان من الدواب والرقيق وغيرهم الذين، لأن الرقيق نحن نذكر لأن الفقهاء يختلفون هل هو يشبه الإنسان من ناحية الآدمية ولا يشبه غير الإنسان من ناحية الملك، لأنه كان قديما يتملك ويباع ويشترى. فمثل هذه الأحكام لا شك أن الدين الإسلامي تميز، والحمد لله عز وجل نعم الله علينا بهذا الدين. وربما أننا يعني ننسى أثناء يعني تعاملنا أو عرضنا الفقهي لنعمة نحن فيها ولكن لا نتنبه إليها كثيرا، وهي نعمة الاصطفاء. الله جل وعلا اصطفى الإنسان المسلم اصطفاء متعددا. أولا جعله مسلما فلم يكن كافرا، وهذه نعمة يعني ينبغي على الإنسان يشكر الله عز وجل عليها، وأن يعلم الإنسان أنك إذا كنت مسلم ولو أتيت بقراب الأرض ذنوب ومعاصي ثم تبت واستغفرت دخلك الله الجنة. ومعلوم أن المسلم أيضا الذي يختم له بالتوحيد وشهادة لا إله إلا الله لا يستقر في النار، وإن عذب في النار بقدر ما عليه من ذنوب ومعاصي، لكن بعد ذلك يخرج منها ويكون مآله الجنة. فهذه نعمة عظيمة. ثم نعمة أن اصطفاك الله سبحانه وتعالى وجعلك من أهل السنة والجماعة، فلم تكن من أهل الاعتقادات المنحرفة، وسواء في باب الصحابة أو في باب الصفات والأسماء لله جل وعلا أو في باب الأحكام وغيرها. فهذه نعمة عظيمة من نعم الله سبحانه وتعالى نحن ربما لا نستشعرها. والله جل وعلا قال وربك يخلق ما يشاء ويختار، والنبي صلى الله عليه وسلم استشعر النعمة هذا، قال إن الله اصطفاني من بني هاشم. فلا بد أن يعني نستشعر مثل هذه النعم التي نعيشها، وربما أنها مع الوقت وكذا وتعودنا عليها. ولذلك إلف النعمة وإلف هذا مما ينبغي الإنسان دائما يحاسب نفسه فيه، لأن الإنسان دائما مع إلفه للنعم وعدم توارد هذه النعم على ذهنه. ولذلك الفقهاء رحمهم الله يتكلمون عن سجود يسمونه سجود الشكر. لماذا هم جعلوه مفرد بحكم سجود الشكر؟ لأن الإنسان تتوارد عليه نعم، خاصة النعم المتجددة. يرزقك الله ولد، هل أنت تشكر الله عز وجل؟ يرزقك الله بابن حفظ كتابه، فهل أنت شكرت الله عز وجل على هذه النعمة؟ رزقك الله بمال أنفقته في أعمال البر والخير ونحوه، فهل أنت تشكر الله؟ وهذه أمثلة ونماذج كثيرة. جزاه الله خير الشيخ حامد على لفت الانتباه إلى مثل هذه المسألة. نعود إلى قول المصنف الثامن ابن السبيل، قال وهو المسافر المنقطع به، أي بسفره المباح أو المحرم إذا تاب. طبعا لاحظوا هنا أن ابن السبيل ليس هو المسافر من بلده، لا يقصد به ابن السبيل. ابن السبيل هو مسافر قد خرج من بلده وذهب إلى بلد آخر ثم يريد أن يرجع إلى بلده وليس عنده ما يوصله إلى بلده. ولذلك أما إذا كان الإنسان في بلده وأراد أن يسافر فنقول لا، لأن ابن السبيل هو من الأصناف التي تعطى لها الزكاة ولو كان غنيا في بلده،
يمكن يكون صاحب مال في بلده، عنده إبل وعنده غنم وعنده نقود وعنده ذهب، ثم قديما هذا كان موجود، يخرج من بلده يريد أن يحج، يعترضونه قطاع طريق في الطريق ويأخذون ما معه. طيب هو مثلا اعترضوه، خلينا نقول مثلا بعد 200 كيلو من بلده، هو يريد أن يصل إلى الحج، فنقول الآن هو يستحق الزكاة حتى يصل إلى الحج ويحج ثم يرجع إلى بلده، فإذا رجع إلى بلده وعنده زيادة فيردها. قال: الثامن ابن السبيل، وهو المسافر المنقطع به، أي بسفره المباح أو المحرم إذا تاب، دون المنشئ للسفر من بلده إلى غيرها، لأنه ليس في سبيل. يقول هذا ما هو في سبيل. وابن السبيل قال: لأن السبيل هي الطريق، فسمي من لزمها ابن سبيل، كما يقال ولد الليل لمن يكثر خروجه فيه، وابن الماء لطيره لملازمته له. يعني هذا تفريع من المصنف في بيان معنى السبيل في اللغة، ولذلك يقولون كل من لزم شيئا سمي به. قال: فيعطى ابن السبيل ما يوصله إلى بلده ولو وجد مقرضا. فيعطى ما يوصله إلى بلده ولو وجد مقرضا. يعني هم يقولون الآن عندك احتمالين، فمثلا لو أنه خرج من أبها ولما وصل إلى الباحة اعترض هناك وأخذ ماله، فالاحتمال الأول أن نعطيه من الزكاة حتى نرجعه إلى بلده أبها. الاحتمال الثاني أنه يقول أنا أريد أذهب إلى الحج أو العمرة، فهل نعطيه من الزكاة حتى يذهب إلى الحج والعمرة ثم يرجع مرة أخرى إلى بلده؟ وش قال هنا؟ قال: فيعطى ابن السبيل ما يوصله إلى بلده ولو وجد مقرضا. ولو وجد مقرضا، لو هنا إشارة خلاف، يعني لو أنه وجد من يقرضه المال فهل نعطيه؟ قال: نعم. وإن قصد بلدا واحتاج قبل وصوله إليها أعطي ما يصل به إلى البلد الذي قصده وما يرجع به إلى بلده. هذا هو الذي ذكرته. هو يقول: لا، أنا لا أريد أن تعطوني فقط ما يردني أبها، أنا أريد أن أعتمر وأحج ثم أرجع أبها. قلنا خلاص، تعطى ما يوصلك إلى الحج وتحج ثم ما يردك إلى بلدك. وإن فضل مع ابن سبيل أو غاز أو غارم أو مكاتب شيء رده، وهذا على القاعدة اللي ذكرناها قبل. وغيرهم يتصرف بما شاء لملكه له مستقرا. وهذا ذكرت لكم أن الآية فرقت بينهم باللام وفي. فالأصناف الأربعة الأولى قالت للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلف قلوبهم، فملكهم مستقر، ما يأخذون يتصرفون بما شاءوا. والأربعة الأصناف المتأخرة هذا ملكهم مراعى وليس مستقر، لأنه قال: وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. تفضل. السبيل المسافر سفر المباح. إيه؟ خرج المكروه. أيوة المكروه نعم موجود عندي ولكني تركته. السفر المكروه تذكرون ذكرنا أمثلة على السفر المكروه، مثل إيش؟ يخرج الحال. أيوة قالوا مثل من سافر لوحده. السفر إما أن يكون واجب، وإما أن يكون محرم، وإما أن يكون مستحب، وإما أن يكون مباح، وإما أن يكون مكروه. فالسفر الواجب مثل سفر الإنسان للحج الواجب عليه أو العمرة الواجبة عليه، هذا سفر واجب. السفر المستحب أن تسافر لصلة رحم، لطلب علم. السفر المباح تسافر للنزهة، أوقعوه في ذنب، فهو لم ينشئ السفر للمحرم لكنه وقع أثناء السفر. أي نعم، على المذهب نعم. في وجه آخر المذهب يقول يعطى. أحسن. تفضل. الله يليك. السفر الأول والسفر الواجب، هل يمكن أن يقال بأن من صور السفر الواجب هو أن يسافر الإنسان المسلم الذي يسلم حديثا على سبيل المثال وهو في بلد من بلاد الكفار وكان عنده استطاعة ويسافر إلى بلاد المسلمين لقول النبي ويستشهد بقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنا بريء من كل مسلم يقيم بين عبد المشركين. هل هذا الاستشهاد صحيح؟ وهل يمكن يكون يقال بأنه من السفر الواجب؟ طبعا هذا له وجه من الصحة وله وجه من عدم الصحة. الوجه من الصحة أنه إذا كان الإنسان في بلد كافر وكان لا يمكنه أن يقيم شيء من شعائر الدين في هذا البلد، وكان يمكنه ويقدر على أن يترك هذا البلد إلى بلد آخر يستطيع أن يقيم شعائر الدين يربي أولاده، نقولنا نعم.
الاحتمال الثاني أن يكون في بلد كافر لكنه يمكن من أداء شعائر الدين، يستطيع أن يربي أولاده، يستطيع أن يبقى في هذا البلد قريبا من أسرته، فهذا لا يلزمه الهجرة. فهذه المسائل من النوازل المتعلقة بأحكام فقه السياسة ونحوها تحتاج إلى تأمل أيضا. نعم تفضل. ومن كان ذا عيال أخذ ما يكفيه، لأن كل واحد من عائلته مقصود دفع حاجته، ويقلد من ادعى عيالا أو فقرا ولم يعرف بغنى. نعم، هذه مسألتان. الأولى يقول ومن كان ذا عيال أخذ ما يكفيهم. شوف التنبه هنا لمسألة، يقول أنت الآن أب أسرة ولديك زوجة و5 أطفال، كلكم فقراء ليس لديهم ما يكفيهم، إلى يعني عندهم أقل من الكفاية أو لا يوجد لديهم كفاية كما ذكرنا في الفقيه. فهل نراعي فقط رب الأسرة هذا ولا نراعي 7 الأب والزوج وال5؟ يقول نراعي الجميع. ومن كان ذا عيال أخذ ما يكفيهم، لأن كل واحد من عائلته مقصود دفع حاجته. نعم، فيأخذ له ولهم كلهم وليس له فقط. ثم قال ويقلد من ادعى عيالا أو فقرا ولم يعرف بغنى. ايش معنى يقلد هنا؟ يصدق بدون حلف، يعني لا يستحلف. يقلد مثل الآن وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، فهذا معنى أن يقلد الإنسان كأنه من القلادة. فنحن قلنا تبقى إلى ذمتك، كما يقال أنت لا ذمتك. فإذا قال أنا فقير قلنا خلاص، أنت دام أنك تقول أنت فقير ما يلزمنا أن نحلف نقول احلف بالله أنك فقير، لكنه قيده قال من ادعى عيالا. إيش معنى ادعى عيالا؟ يعني يقول أنا صاحب عيال، عندي أسرة كبيرة. أو فقرا ولم يعرف بغنى سابق. طيب، مفهومه أنه إذا ادعى الفقر وكان يعرف بغنى سابق فلا يقلد، لابد أن يحلف أو يأتي ببينة. ودليله حديث قبيصة بن المخارق رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ورجل أصابته فاقة، يعني هو كان غني ثم أصيب بفقر، أصابته فاقة يعني فقر، حتى يقوم 3 من ذوي الحجاب، يعني حتى يشهد له 3 لقد أصابت فلانا فاقة فحلت له المسألة حتى يصيب قواما أو سدادا من عيش. وهذا الحديث في صحيح مسلم. عندنا 3 أصناف. الأول أن يقول الإنسان أن يدعي أنه صاحب عيال فنقول نصدقه بلا يمين. الصنف الثاني أن يدعي الفقر وهو لا يعرف بغنى سابق، يعني مجهول الحال، فيدعي أنه فقير فيصدق. الصنف الثالث أن يدعي الفقر وهو كان معروف أنه غني، يعني شخص في البلد مشهور أنه غني، شوية صار يطلب ويقول أنا أريد الزكاة أنا فقير، فهذا ما نكتفي بقوله، لابد أن يأتي ببينة. نعم. أي نعم صحيح، لابد أن يعلم من الزكاة. نعم، مثل النوع الثالث هذا يعلم لأنه ليس معتادا أن يأخذ من الزكاة. تفضل شيخ حامد. إيه أيوة صدقت. سيأتينا بعد قليل ممن يذكر أنه لا يحل دفع الزكاة إليهم الغني. ومعروف في صحيح البخاري حديث اللي ذكر الشيخ حامد أنه تصدق على بغي. البغي هي الزانية، رجل خرج بصدقته فوقعت في يد زانية، ثم خرج اليوم الثاني بصدقته فوقعت في يد غني، فقال الحمد لله على زانية وعلى غني، يعني كيف الصدقة هذه تروح إلى زانية وإلى غني؟ فقالوا إذا كان الإنسان لا يعرف هذا فلا بأس، أما إذا كان يعرف مثلا بغناه أو بفجوره، يعني بعض الناس تعرف أنه فقير لكنك تعرف أنك لو أعطيته الزكاة هذه زكاة المال، نسأل الله السلامة والعافية لنا ولكم، ممكن أن يكون مثلا من متعاطي المخدرات فيأخذ المال هذا كله ويروح يشتري بمخدرات. طيب نعطيه من الزكاة هذا؟ ما نعطي، لا يعطى من الزكاة. فأيضا لابد أن يتنبه لمثل هذه الأمور وهذه القضايا. جزاك الله. ويجوز صرفها أي الزكاة إلى صنف واحد لقوله تعالى وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم
ولحديث معاذ رضي الله عنه حين بعثه صلى الله عليه وسلم إلى اليمن فقال: أعلمهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. متفق عليه. فلم يذكر في الآية والخبر إلا صنف واحد، ويجزئ الاقتصار على إنسان واحد ولو غريم أو مكاتبه إن لم يكن حيلة، لأنه صلى الله عليه وسلم أمر بني زريق بدفع صدقتهم إلى سلمة بن صخر، وقال لقبيصة رضي الله عنه: أقم يا قبيصة حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها. ويسن دفعها إلى أقاربه الذين لا تلزمه مؤنتهم كخاله وخالته على قدر حاجتهم، الأقرب فالأقرب، لقوله صلى الله عليه وسلم: صدقتك على ذي القرابة صدقة الوصيل. أيوة، المصنف يختم هذا الفصل بمسائل. المسألة الأولى وقد أشرت لها سابقا، وهي: هل إذا أخرجت زكاة مالك، عندك الآن 8 أصناف ورد ذكرهم في الآية، هل يجب عليك أن تعمم فتعطي 8 هؤلاء كلهم؟ يعني مثلا عندك زكاتك 1000 ريال، فنقول لك لابد أن تعطي كل صنف من هؤلاء 8، ولا يجوز أن تصرفها إلى صنف واحد أو إلى شخص واحد؟ المذهب يقول يجوز أن تصرفها إلى صنف واحد أو إلى شخص واحد من صنف واحد. كيف؟ يعني مثلا عندك فقراء في بلدك، 3 فقراء تعرفهم أنهم أهل للزكاة، هل تذهب بهذه الزكاة فتعطيها 3 الفقراء، ولا لو أنك أعطيتها فقير واحد من هؤلاء 3 يغني ويجزئ؟ هنا ذكر أنه يجزئ، واستدل على هذا بأدلة كثيرة. الدليل الأول قوله جل وعلا: وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. قالوا أن الله ذكر في الآية من؟ الفقراء، وهم صنف واحد. طيب، والحديث الثاني حديث معاذ رضي الله عنه حين بعثه النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليمن، فقال: أعلمهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فذكر هنا صنف واحد وهم الفقراء. والدليل الثالث وهو الذي ذكره بعد، أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بني زريق، وهم عائلة أو أسرة كانوا في المدينة، بدفع صدقتهم إلى سلمة بن صخر. وسلمة بن صخر رجل كان في المدينة من الصحابة فقير، فالنبي صلى الله عليه وسلم طلب من هؤلاء بني زريق أن يجمعوا صدقاتهم ويعطوها لهذا الشخص الواحد. والدليل الرابع أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقبيصة: أقم يا قبيصة حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها. من هو قبيصة؟ اللي ذكرناه قبل قليل، قبيصة بن المخارق رضي الله عنه. والموفق رحمه الله ذكر هنا حكمة، قال: وهذا هو اللائق بحكمة الشرع وحسنه، إذ غير جائز أن يكلف الله سبحانه من وجبت عليه شاة أو صاع من البر أو نصف مثقال أو 5 دراهم بأن يدفعها إلى 18 نفسا. لماذا هو قال هذا؟ لأن عندنا قول آخر وهو اختيار الإمام الشافعي، وهو رواية عن الإمام أحمد رحمه الله، أنه لا بد أن تدفعها إلى 18. طيب، 18 من فين جبناهم؟ قالوا عندنا الآن أصناف الزكاة 8، ونخرج منهم صنفين، هذا كلام الإمام الشافعي ورواية عن الإمام أحمد، نخرج العاملين عليها ونخرج أصحاب الرقاب، ويبقى عندنا 6، ونعطي من كل صنف 3، 6 في 3 18. طيب، لماذا أخرجتم العاملين عليها وأخرجتم ذي الرقاب؟ قالوا لوجود الخلاف فيهما، يعني هل لا يزال سهمهم موجود أو لا. نعم. والرواية هذه التي هي المذهب هي الأقرب من ناحية الدليل، أنه يجوز أن تدفع زكاتك إلى صنف واحد، تدفعها كلها للفقراء، أو تدفعها كلها إلى العاملين عليها، أو تدفعها كلها إلى المساكين، أو إلى شخص واحد من صنف واحد. ثم ختم المصنف هذا الباب بقوله: ويسن دفعها إلى أقاربه الذين لا تلزمه مؤنتهم كخاله وخالته على قدر حاجتهم، الأقرب فالأقرب، لقوله صلى الله عليه وسلم: صدقتك على ذي القرابة صدقة وصلة. وسيأتي بإذن الله عز وجل مزيد تأكيد لهذه المسألة في الكلام القادم. تفضل. فصل: ولا يجزئ أن تدفع إلى هاشم، أي من ينسب إلى هاشم، بأن يكون من سلالته،
فدخل آل عباس وآل علي وآل جعفر وآل عقيل وآل الحارث بن عبد المطلب وآل أبي لهب، لقوله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لا تنبغي لآل محمد، إنما هي أوساخ الناس، أخرجه مسلم، لكن تجزئ إليه إن كان غازيا أو غارما لإصلاح ذات بين أو مؤلفا. طيب، نأخذ مقدمة لأن الوقت الظاهر قرب الأذان. هو سيذكر في هذا الفصل الذي هو ختام كتاب الزكاة الذين لا يجزي أن تدفع الزكاة لهم، وبدأ هنا ببني هاشم. وبنو هاشم اسمه هاشم بن من؟ ابن عبد مناف. قالوا عبد مناف هذا له 4 من الأولاد: هاشم والمطلب وعبد شمس ونوفل. فطبعا هؤلاء 4 لهم حكمان في الفقه. الحكم الأول: هل يعطون من الخمس أو لا؟ الخمس الذي هو لمن؟ لله وللرسول ولذي القربى. ذي القربى اللي هم قرابة النبي صلى الله عليه وسلم. والحكم الثاني: هل تدفع لهم الزكاة ولا ما تدفع لهم الزكاة؟ فأما الصنفان الأخيران عبد شمس ونوفل فهؤلاء بإجماع العلماء أنهم لا يعطون من الخمس ويجوز أن تدفع الزكاة لهم. وأما هاشم ومن هم من ذريته فبالإجماع أيضا أنهم يعطون من الخمس ولا يعطون من الزكاة، والخلاف في المطلب. سيورد المصنف بإذن الله عز وجل لأن هذا جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.